كولي فيه. j'espère كامل راكم بخير. اليوم جيت نشارك معكم وصفة سريعة وسهلة وايضا بنتها هبال الدنيا اللي هي عجة المرقاز التونسية. راح تجيكم عسل عسل، جربوها ما تندموش عليها. راح نهزو مقلة نديرو فيها شوية زيت، ما نكثروش parce que المرقاز يطلق لنا الزيت تاعو. نطيبو المرقاز نصف طياب يعني، والكمية حساب عدد الافراد، وايضا ما تسحقش كمية كبيرة. حنطيبو المرقاز تاعنا نص طياب برك، ماشي لازم يتحمر، المهم يدخل له طياب. وفي المقله طيبنا فيها المرقاز حنديرو فيها شوية فلفل خضر حار، بصله وطماطم مقطعه الى قطع، وتقدروا تزيدوا فلفل اخضر حلو. حنطيبوهم كل مليح مليح كما راكم تشوفوا. لازم البصل يذبل لنا والطماطم تطيب لنا مليح. اما التوابل اللي هما فلفل اسود، ملح، كمون، وايضا كزبر وشوي فلفل احمر. يعني نديروا نصف ملعقة من كل تابل. واللي عندها ثوم رابي دير فص ثوم، حيزيد لها واحد البنه تهبل. وديروا نصف ملعقة تاع طماطم مصبره ونخلطوا كلش مع بعضها. وراح نمرقوا بزوج كيسان او 3 كيسان تاع ماء. بعد ما نشوفوها بدات يعني حتعقد، نديروا المرقاز اللي كنا قطعناه الى قطع، وتقدروا تخلوه يعني طويل، كل واحد واش يحب. يعني من الاحسن قطعوه الى قطع هكذا ونخليوه يتشرب لنا ديك la sauce حتى يعني تبغي تنشف. نديروا البيض، اما كمية البيض ديروا واش تحبوا، تقدروا 4 5، المهم حساب عدد الافراد. هكا عشينا شوية درت غير 3 بيضات ونخليوه يعني يطيب لنا في ديك la sauce كيما راكم تشوفوا. راح يجيكم يعني بنين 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 واحد الدرجة ما تصوروهاش. ونقصوا على الغاز تاعنا ونخليوه يعني طيب لنا مليح، ونديروا رشه تاع ملح فوق البيض تاعنا باش ما يجيناش صامت، ونخليوها يعني براحتها تتشرب. اما هي la finition اللي راح نديرو شوية معدنوس فيها، راح يمدلها شكل ولا ذوق بنين بزاف. ايضا هو اللي راح يعدل يعني الطبقة تاعنا عفوا. جات المهم البنات تهبل، خليوها هكذا تتشرب لكم وبصحتكم. واللي مش مشتركة في القناة تشترك وتفعل زر الاشتراك وتخلي لي commentaire باهي. الى اللقاء.